سلام البنات، نتمنى تكونوا كامل بخير يا ربي. اتوحشتكم غالياتي، على بالي طولت عليكم الغيبة. الله غالب البنات، راكم تعرفوا مع العيد مع كنت عند الاهل، هذه حاله البعيد الله غالب. المهم البنات، اليوم جيتكم بفيديو جديد. اليوم راح نشارك معكم ارز يعني بمرقه حمراء، يجي بزاف هايل ويجي مزربع. قبل ما نبداو la vidéo ما تنساوش تصلوا وتسلموا على رسول الله عليه الصلاة والسلام. هنا في la cocotte تاعنا البنات واش ندير، درت طرف نتاع الدجاج، يعني واش كان متوفر عندك ديري عادي. درت معاهم حبه بصل صغيرة مسكرفجه، درت معاهم زوج سنينات نتاع الثوم، ودرت مغرفه نتاع الزبدة، ودرت 3 معالق نتاع الزيت، وخليتهم يتقلاو مليح. بعد ما تقلاو مليح وذبال هذاك البصل والدجاج شوية تقلى، درت طماطم نتاع الطماطم مصبره، عذرا انا نشتي نديرها في الاول هكذا باش تتنحى لها هذيك الحموضة كامل، يعني الطماطم باش الماكلة ما تجيكش حامضه. الطماطم المصبره ديريها في الاول هكذا الحموضة كاع تتنحى. ايا ومن بعد ضفت لها زوج حبيبات نتاع طماطم نتاع الحب مسكرفجين، ودرت لها حبه نتاع الجومبو كيما راه موضح في la vidéo، ونخليهم يتقلاو مليح، ونضيف لهم التوابل: الكركم، راس الحانوت، فلفل كحل، الكمون، وفلفل عكري الحلو، يعني اللي دير الحار دير الحار عادي، انا درت الحلو. وخليتهم هكا يتقلاو، وجبت زوج حبيبات نتاع البطاطا درتهم كيما هكذا مربعات، يعني كاين اللي يديرهم طوال كيما نتاع الكسكسي، كاين المهم كيما ديري. انا هذه طريقتي نديرهم هكذا مربعات، وكاين اللي يدير ثاني الجريوات، كاين اللي يدير الزروديه. انا درت هذا يعني غير البطاطا والحميصه. البنات الحميصه كي تكون طايبه ديروها في الاخر، الا كانت نص طياب ديروها في الاول. انا الحميصه نتاعي كانت طايبه نص طياب هكذا درتها في الاول، ونخليهم يتقلاو مليح. ومن بعدها نمرق بالماء السخون البنات، ما تكثروش الماء هكذا ما تجيكمش الماكلة صامته، يعني غير قسم ما تتغطى هذيك البطاطا والدجاج، ونخليها تطيب في غرضها. هذه هي البنات، جربوها اكيد راح تنال اعجابكم. نروحوا درك نحضروا الروز. هنايا درت الطنجير تاعنا يغلي، درت له الزيت، غسلت الروز نتاعنا درتو فيها، نخليوها 10 دقائق فقط يطيب هذاك الروز 10 دقائق. هذا مكان. كيما هكذا. بعد ما طاب قطرته في الكسكاس وحطيته في القصعه كيما راك تشوفوا، درت له الملح ودرت له شوية نتاع الزيت وحطيته يفور، يعني غير تشوفوه بدا البخار هذاك يطلع خلاص تسكروا عليه ويكون واجد معنا. يجيكم يعني على حبه، يجيكم مزربع، يجي روعه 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 البنات، جربوه اكيد اكيد راح ينال اعجابكم. شوفوا هنا بعد ما حطيته راه سخون، يعني شوفوا ها طاب على حبه، جا رائع مع المريقه طابت. وها هو لكم الروز تاعنا بعد ما طاب، جا بزاف هايل البنات. نتمنى la vidéo تاع نهار اليوم تنال اعجابكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس هكذا باش يوصلكم كل ما هو جديد. اترككم في رعاية الله وحفظه. سلام.